السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضول الإنسان لا يتوقف، ولطالما كان الفضول الشرارة التي تقدح شعلة العلم وتدفع بعجلة التقدم. فلم يكتفي الإنسان بمعرفة مكونات الذرة الأساسية البروتونات والنيوترونات والإلكترونات، بل ظل الفضول يساوره عن طريقة حركة الإلكترونات حول نواة الذرة. لماذا تظل الإلكترونات في حالة دوران مستمرة حول النواة وفي نفس الوقت لا تنجذب للنواة، مع أن النواة تحمل شحنة موجبة والإلكترونات تحمل شحنة سالبة؟ وكيف ترتبط الذرات لتكوين الجزيئات من خلال تبادل أو مشاركة أو فقد الإلكترونات؟ كيف تكون هذه المشاركة أو حتى التبادل؟ ولماذا يصدر ضوء أو طاقة من بعض المواد عند حدوث التفاعلات الكيميائية أو عند إثارتها؟ كيف تنتقل الإلكترونات من مستوى طاقة إلى مستوى آخر؟ ما طبيعة الضوء الصادر عن انتقالها؟ هل هو موجة أم طاقة كمومية؟ هل يمكن تحديد موقع الإلكترون بدقة متناهية في لحظة معينة؟ كل هذه التساؤلات أدت إلى ظهور علم يسمى علم كيمياء الكم، الذي يربط قوانين ميكانيكا الكم الفيزيائية بالكيمياء لمحاولة فهم وتفسير الكثير من الظواهر الغامضة التي تظهر في التفاعلات الكيميائية. كيمياء الكم يهتم خاصة بالإلكترون. الإلكترون هو شغلها الشاغل، تراقب حركته وموضعه وسلوكه، فتعطينا نتائج رياضية للمستويات دون الذرية. وأنت تعلم أن العناصر الكيميائية في الجدول الدوري تترتب بحيث يزيد كل عنصر إلكترون واحد عن العنصر السابق له، وهكذا. فتلاحظ أن الإلكترونات تزداد شيئا فشيئا، بالتالي يزيد حجم الذرة تدريجيا من العناصر الأخف إلى العناصر الأثقل. لكن عندما تزداد تلك الإلكترونات كيف تدور وأين؟ هل لها مدارات ومسارات محددة؟ كيف تتفادى الاصطدام أثناء دورانها؟ هل تلك المسارات كمومية بحيث تكون لها مدارات ذات طاقات محددة؟ هنا يأتي دور كيمياء الكم، وهذا هو موضوع دراستنا لهذا الفصل. أثبتت التجارب والنظريات الكمية أن كل إلكترون يمتلك طاقة وموقع مختلف عن الإلكترونات الأخرى، فالإلكترونات لا تدور حول النواة في مسارات دائرية متوازية كما قد نتصور من الصور المنتشرة للذرة، إنما استخدمت تلك المسارات للتبسيط فقط. تعلم من نظرية بور أن الإلكترونات تدور حول النواة في مدارات سميت لاحقا بمستويات الطاقة، لأن كمية الطاقة تختلف من مستوى إلى آخر. كل مستوى طاقة يختلف في طاقته عن المستويات الأخرى، فطاقة المستوى تزداد كلما اتجهنا بعيدا عن النواة. يرمز لمستوى الطاقة الأول مثلا N تساوي 1، مستوى الطاقة الرئيسي الثاني N تساوي 2، ومستوى الطاقة الرئيسي الثالث N تساوي 3، وهكذا. يوجد في كل مستوى طاقة رئيسي مستويات فرعية مختلفة حسب رقم المستوى، تترتب الإلكترونات في هذه المستويات الفرعية، إذ أن الإلكترون يصعب تحديد مكانه بدقة متناهية. لذلك وجدوا أن ترتيب مستويات الطاقة الرئيسية يوجد بداخلها مستويات فرعية. كل مستوى طاقة فرعي يختلف أيضا في طاقته عن مستوى الفرعي الآخر في نفس مستوى الطاقة الرئيسي. مستوى الطاقة الرئيسي الأول مثلا يحتوي على مستوى طاقة فرعي واحد ويسمى أو يرمز له بالرمز S. مستوى طاقة الرئيسي الأول به مستوى فرعي واحد S يستوعب إلكترونين. هذا المستوى الفرعي S له القدرة على استيعاب إلكترونين فقط، لذلك المستوى الأول لا يستطيع أن يتشبع إلا بإلكترونين، لا يستقبل أكثر من إلكترونين. أما مستوى طاقة الرئيسي الثاني ففيه مستويين فرعيين S و P. S يستوعب إلكترونين، أما P فيستوعب 6 إلكترونات. إذن أصبح المجموع 8 إلكترونات. تمام، لأننا نعلم أن المستوى
الثاني يتشبع ب8 إلكترونات، لكن لا توضع عشوائيا، إنما توضع داخل مستويات فرعية S و P. S يأخذ إلكترونين، أما P فيأخذ 6 إلكترونات. ماذا بالنسبة لمستوى الطاقة الرئيسي الثالث؟ يوجد به 3 مستويات فرعية. إذن لاحظ معي أن المستوى الأول به مستوى فرعي واحد، المستوى الثاني به مستويين فرعيين، المستوى الطاقة الرئيسي الثالث به 3 مستويات فرعية S و P و D. S يستوعب إلكترونين كما قلنا، لا يستوعب أكثر من إلكترونين. P يستوعب 6 ولا يستطيع أن يتحمل أكثر من 6 إلكترونات. أما D فيستوعب 10 إلكترونات. فأصبح المجموع 2 زائد 6 زائد 10 18 إلكترونا. إذا مستوى الطاقة الرئيسي الثالث يستطيع أن يستوعب 18 إلكترون، وهذه معلومة جديدة بالنسبة إليك. مستوى الطاقة الرئيسي الرابع، إذن أتوقع أنك ستقول أنه يحتوي على كم مستوى فرعي؟ هو الرابع، إذن كم مستوى فرعي؟ يحتوي على 4 مستويات فرعية S و P و D و F. طيب كم عدد الإلكترونات التي يتشبع بها؟ S قلنا يتشبع بإلكترونين، P يتشبع ب6 إلكترونات، D 10 إلكترونات، و F يتشبع ب14 إلكترون. وكما ترى أن كل مستوى فرعي له قدرة استيعابية مختلفة للإلكترونات. للتلخيص S في أي مستوى، تلاحظ أن S موجود في جميع مستويات الطاقة، و P كذلك. أما D يبدأ من المستوى الطاقة الرئيسي الثالث، و F يبدأ من مستوى الطاقة الرئيسي الرابع. S دائما يستوعب إلكترونين أيا كان مستواه. يستوعب المستوى الفرعي S يستوعب إلكترونين، P يستوعب 6 إلكترونات، D يستوعب 10 إلكترونات، و F يستوعب 14 إلكترونا. يتم ترتيب الإلكترونات حسب ازدياد طاقتها كما يظهر في الشكل. فطاقة المستوى S أقل من طاقة المستوى P، وطاقة المستوى D أعلى من طاقة المستوى P. لكن الجدير بالذكر أنه بعد المستوى الثالث لا يوجد نفس النمط في ازدياد الطاقة. تلاحظ تداخل في طاقة المستويات الفرعية بدءا من المستوى الثالث. ف4S مثلا يتداخل مع 3D. 4S يعتبر أقل طاقة من 3D. طيب ما فائدة هذا الكلام؟ هذا سيفيدنا عند كتابة التوزيع الإلكتروني للذرات. عند معرفة العدد الذري كيف نستطيع أن نرتب الإلكترونات بطريقة ازدياد الطاقة. بقي أن تعرف أن المستويات الفرعية أيضا تنقسم إلى أفلاك. فالفلك هو منطقة يمكن أن يشغلها إلكترون واحد أو إلكترونين أو تكون فارغة، لكن أقصى عدد يمكن أن يستوعبه الفلك هو إلكترونين فقط. فالفلك S يستوعب إلكترونين، أما المستوى الفرعي P فيوجد به 3 أفلاك، كل فلك يستوعب إلكترونين. إذن أصبح المجموع 6 إلكترونات، 3 أفلاك في كل فلك إلكترونين. إذن P تستوعب 6 إلكترونات كما ذكرنا. هذا لا يتناقض مع ما ذكرنا، لكن الاختلاف في طريقة توزيع هذه الإلكترونات. تتوزع في أفلاك داخل المستوى الفرعي. والمستوى D الفرعي D به 5 أفلاك. نحن قلنا أنه يستوعب 10 إلكترونات المستوى الفرعي D. إذن به 5 أفلاك في كل فلك إلكترونين. أما المستوى F فبه 7 أفلاك في كل فلك 2 إلكترون. إذن أصبح المجموع 14 إلكترونا. لتقريب الفكرة دعنا نتخيل فندق استثنائي. طيب، بحيث يكون أو يحوي هذا الفندق مجموعة من الطوابق، حيث تمثل الطوابق مستويات الطاقة الرئيسية في الذرة، لكي أربط المثال بما تقدم من شرح. أما الغرف تمثل المستويات الفرعية، بحيث يكون في الطابق الأول غرفة واحدة فقط
تستوعب شخصين فقط، وهذا هو الفلك. أما الطابق الثاني فيحوي غرفة تستوعب شخصين ويحتوي أيضا على جناح. هذا الجناح أكيد سعر أغلى، مكون من 3 غرف، كل غرفة تستوعب شخصين. الغرفة الواحدة أيا كانت تستوعب شخصين فقط، مثلها مثل الفلك أيا كان نوعه يستوعب إلكترونين فقط. إذن الطابق الثاني يحوي غرفة واحدة تستوعب شخصين، وهذا يمثل S، وجناح مكون من 3 غرف، كل غرفة تستوعب شخصين، يعني المجموع 6 في الجناح، 6 أشخاص، يعني هذا يمثل ماذا؟ المستوى الفرعي P. أما الطابق الثالث ففيه متنوع، فيه غرفة واحدة تستوعب شخصين التي تمثل S، المستوى الفرعي S، وفيه جناح به 3 غرف، كل غرفة تستوعب شخصين، إذن هذا المستوى الفرعي P يستوعب 6 إلكترونات. وأيضا يوجد في الطابق الثالث جناح أعلى سعرا به 5 غرف، وكل غرفة تستوعب شخصين، إذن 10 أشخاص إذا رايحين عائلة مثلا، طبعا أعلى سعرا، وهكذا. فالطابق الرابع تتوقع أن يكون فيه غرفة واحدة لشخصين، أو جناح مكون من 3 غرف يستوعب 6 أشخاص، أو جناح أعلى سعرا يتكون من 5 غرف يستوعب 10 أشخاص، أو جناح للعائلات الكبيرة به 7 غرف يستوعب 14 شخص. هذا للتقريب، أتمنى أن تكون الصورة واضحة. إن شاء الله تعالى سنعرف أو سنتعرف على تطبيق هذه الأفلاك والتوزيع الإلكتروني للذرات بإذن الله تعالى. افترض العالم دي برولي أن للإلكترونات طبيعة موجية، مما يعني أنها تتواجد على شكل سحب إلكترونية، والسحابة الإلكترونية هي أكثر منطقة يحتمل أن يوجد فيها الإلكترون، لأنني كما ذكرت سابقا أنه يستحيل تحديد موقع الإلكترون بدقة متناهية، فافترض وجود سحابة إلكترونية وهي أكثر منطقة يحتمل أن يوجد فيها الإلكترون، وهو الفلك. فالفلك عبارة عن سحابة إلكترونية يختلف شكلها حسب نوع الفلك، وعليه سيكون الفلك ثلاثي الأبعاد. وقد وجد أن أفلاك S مثلا تأخذ شكل كروي، ولا تقل بأنه شكل دائري، لأن الدائرة ثنائية الأبعاد بينما الكرة ثلاثية الأبعاد. بينما يكون شكل سحابة الفلك P على شكل ساعة رملية مكونة من فصين. وبما أنه لدينا 3 أفلاك في المستوى الفرعي P، إذن سيكون شكلها متماثل تماما، اختلافها فقط في موقعها في الفراغ أو اتجاهها في الفراغ. ستكون عمودية على بعضها البعض، وسميت PX وPY وPZ حسب المحور الذي تتمركز عليه للتفريق بينها. جدير بالذكر أن جميع أفلاك S تحمل نفس الشكل، صحيح تحمل نفس الشكل، شكل كروي، يعني S في المستوى الأول هي نفس شكل S في المستوى الثاني، نفس شكل S في المستوى الثالث والرابع والخامس، وهكذا. اختلافها فقط في طاقة الإلكترون، بما أن هذا الفلك يوجد في المستوى الثاني، إذن أتوقع أن الإلكترونات الموجودة في هذا الفلك طاقتها أعلى من طاقة الإلكترونات الموجودة في الفلك S في المستوى الأول. إذن الاختلاف فقط في طاقة الإلكترون، إنما الشكل متماثل جميع أفلاك S. أما بالنسبة لأفلاك D فهي أكثر تعقيدا في أشكالها، وأورد هنا شكل فقط للاطلاع وليس مقررا عليك. ستتعرف في الدرس القادم بإذن الله تعالى على كيفية توزيع الإلكترونات لأي عنصر كيميائي باستخدام المستويات الرئيسية والفرعية والأفلاك الذرية. حتى ذلك الحين أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.